والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. رئيس الحفلة الموقر وسادة البررة وزملاء الصالحين، إني أتمنى أن أخطب بين أيديكم خطبة يسيرة وجيزة حول موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فالتماس منكم جميعا أن ترغبوا في السماع والعمل بالمعروف والزهادة في المنكرات. إخواني في الإسلام، الله الذي خلق الجن والبشر يريد أن يدخل عباده في جنات عرضها السماوات والأرض، لذلك هدى الناس إلى صراط المستقيم والشؤون التي تهديهم إلى الجنة والرضوان. فقال تعالى في القرآن المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن هذه الآية تأمر بالأمور الصالحات والخيرات وينهاهم عن المنكرات والفواحش إذا منحوا الوقت لهذا العمل الجليل، كما ذكر الله تعالى في كتابه الخالد الباقي إلى يوم القرار: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. إن الله تعالى قدم ذكر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ثم ذكر إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. هذا الضرب من الذكر يدل على أهمية الأمر بالصلاة والزكاة والخير والفلاح والسعادة والنهي عن الشرك وشرب الخمر والزنا والكذب والمكر والظلم والجور والكبرياء والكفر بالله والفسق والفجور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.